سارة تفضلي. الو. نعم اختي، قولي يا سارة. السلام عليكم. وعليك السلام. اول شيء بدي اشكر طاقم البرنامج لانه تعبتم كثير لرد اتصالاتي، ساعدتم كثير والله. نعم. ثاني شيء يا شيخ، انا عندي مشكلة، او بالاحرى مشكلتي مع الاديان. مشكلتك مع الاديان؟ هلا انا امي مسيحية وابي مسلم. مع ان والدي مسلم يا شيخ، بس لا ينص بالاسلام، يعني ما له علاقه بالاسلام، بس مسلم على الهويه، يعني مكتوبه بس مسلم. زين. فهمت علي؟ ايه فاهم عليكي. وهلا انا يا شيخ يعني مع انه تربيت هيك، بس ما مشيت على دين معين، يعني شبه ملحده، يعني بعرف بآمن انه في الله، بس انه لا هيك ولا هيك. انا تعالي يا سارة، جيتي والله جابك. تعالي. مش سامعة. بقول تعالي، جيتي والله جابك. أول شيء الله يهدينا وياكي. قولي أمين. اسمعي يا سارة، اسمعي. الحين لو طبيب أخطأ في عملية طبية، هل تسيئين لعلم الطب؟ لا. لو مهندس أخطأ، لو مهندس أخطأ في علم الهندسة وبناية وسقطت، هل تسيئين لعلم الهندسة؟ لا طبعا. فالمسلم إن أساء لدينه وساء بتصرفه لا نسيء للإسلام، كما أننا نرفض. أوكي، أنا زيتك بالحكي يا شيخ، أنا مشكلتي مش هون بس. أنت تقولي ملحدة، هذه مصيبة. يعني أنت لما قلتي أنا شبه ملحدة طبعا لازم أتوقف وأتكلم. عرفتي؟ طب اوكي، انا بحكي لك، بس راح اوصل لك لفكرتي. ايه قولي، يلا قولي. بس تخلصي قولي خلصت، يلا. طب يا شيخ اسمعني بالاول. انا اقول لك بس تقولي خلصت، قولي خلصت يا شيخ، تفضل وابشر، يلا قولي. هلا انه على حسب علمي بالاديان انه الحب مش حرام، صح ولا لا؟ زين، كملي، لا تساليني، كملي، خلص اللي عندك وبعدين. فانا يا شيخ هلا انا عمري 21 سنه وطالبه جامعه، فانا تعرفت على شاب سعودي يا شيخ مسلم وهيك، فهداني للطريق الصحيح، انه الحمد لله تعرفت على الدين وتعرفت اكثر. بس انه مشكلتي هلا انه امي انا مش عربيه، ففكره انه اقنعها انه انا راح ارتبط بشاب مسلم هاي زعجتها، فهي هون المشكله. زين، انت مسلمه؟ مسلمه، بس امي ما بتعرف. زين، كيف امك ما تعرف؟ ابوك يعرف انك مسلمه صح؟ لا ما بيعرف اصلا. والدي حكيت لك مش يعني مسلم على الورق، يعني يا اختي ابوك لا شيء له علاقه بالاسلام. هو لا تعقد الدين. هو يقول لا اله الا الله؟ بحياتي ما سمعته. هو لازم تسمعيه عشان تثبت انه مسلم؟ مصيبه. عمرك سمعتي انا قلت لا اله الا الله؟ سمعتي رجاء لغه الاشاره يقول لا اله الا الله؟ يا شيخ انا بحكي لك عوالدي انه بحياتي ما سمعته صلى او حكى عن الله. هو يقول انا مسلم؟ لا ما بيقول انا مسلم، اصلا احنا ما بنحكي عن الاديان بالبيت. يا اختي نعتبره مسلم هويه، وهو مسلم، ما حد ما لا فعلا مسلم هويه يا شيخ. يا اختي ما يحق لنا نطلع حد من الاسلام، يرضى عليكي، ما لنا علاقه نطلع حد من الاسلام، ترى هي مو جمعيه ندخل حد ونطلع حد ولازم تعال، ما لنا علاقه حنا، خلاص ولد مسلما يبقى مسلما. علمتي؟ هذه مساله. انت بالان مسلمه، ما يحق لك ان تتزوجي الا بمسلم، هذا شرع الله عز وجل شانه وتقدست اسماؤه. وافقت الام ما وافقت الام هذا بينها وبين نفسها. شريعه الله عز وجل لم تبح لك الزواج الا بالمسلم. علمتي؟ فهنا رضا الام غير مطالب، لكننا نصاحبها في الدنيا معروفه وتبقى ام ان شاء الله ديانتها مهما كانت. امي ما تكون راضيه وانا ما هنا الرضا لا يعول عليه، يعني لو جاءت امي قالت لا ما اسجد للصنم عشان ارضى عليك، لا، هنا ليس رضا الام دائما يعول عليه. لا طاعه لمخلوق في معصيه الخالق. اذا الام تدعو لمعصيه رضاها غير مطالب به انت، انما بر الاب والام ان امروا بالطاعه ان انفذ، وان امروا بمعصيه ان اترك بادب، ان ابتعد بادب وانصح بادب. انا اهلي ضدي يا شيخ، انا اهلي ضدي.
يا أختي هذه فتوى، الآن لا تنقلين لمسألة أخرى، لا تنقلين لأهل ضدي وأهل معرفة. احنا نتكلم بحكم أنت تقولي الزواج مسلم، فأنت يجب أن تتزوجي المسلم، عدا ذلك ما يوجد مخرج شرعي أبدا لك. علمت أختي؟ أما المشاكل الجانبية، أهلي ما يتكلمون في الدين وأهلي ما أعرف كذا وأمي كذا، هذا شيء آخر. الآن أنت سؤالك أن أمي ترفض زواجي من مسلم لأنها مسيحية، نقول لا، أصلا ما يحق لك في الشرع لأنك مسلمة إلا أن تتزوجي بمسلم. نعم والله أعلم.